السلام عليكم متتبعي قناة، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. نتوما كتشوفوا في هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي. فيديو جديدة كيف ديما، موديلات جداد ديال المانطات، سلعه جديده، مانطات محفرين كبار، la barre ديالهم كبير، محفرين على شكل قلوبه وفيهم الورده، فيهم لوينات زوينين الصراحه. كيف ما كتشوفوا معايا جبت لكم اخر ما كاين في المانطات، كيف هاد اللي كتشوفوا دابا، فيها البيض، فيها ال gris وفيها وريدات في الاحمر. بالنسبة للعبار ديال هاد المانطات هو 22 على 42، هذا هو القياس. وشكالات اليوم زوينين بزاف، حاولت نصور لكم المحل. بالنسبة للناس اللي بغات تقضى بالجمله، المحل كاين في درب سلطان en face مع lycée الخوارزمي. كيف ديما هو نفس المحل اللي كنجيب منه السلعه، كنصور لكم اخر ما كاين. وبالنسبة للناس اللي كتكون بعيده، هادو راه فيديوهات اللي كيكونوا صراحة كيعاونوهم واحد شويه، خصوصا الناس اللي خارجين برا كازا، كيكونوا هاد الفيديوهات كيكونوا كيسهلوا عليهم، كيعرفوا شنو كاين، السلعة اللي كاينه، اخر ما كاين، ممكن يصوروا السلعة ويوروها للناس ويتواصلوا مع الدري. بالنسبة للرقم ديال الدري راه غادي نحطو لكم. جبت لكم جوج انواع ديال المانطات، مانطات شوية ناقصين في الثمن وشوية طالعين في الثمن. بالنسبة لهادو ثمنهم مزيان. شوفوا معايا الالوان كيفاش دايرة، هذه فيها الابيض، فيها ال rose وفيها الاحمر، حتى هي زوينة. وصراحة كنت تشوفوهم محلولين راهم فنين واعرين، الشكل ديالهم كيحمق وتقال. وبالنسبة للالوان اللي فيهم فنين. الناس اللي كتبغي تقدا بالجملة وكتبغي توكل على سيدي ربي، علاش لا؟ تبداو. راه الدري كيبدا الجملة من 4 ديال البياسات وما فوق، واللي بغى يشري حتى بياسه وحده حتى هو ممكن. بالنسبة للالوان اللي كاينه، كاين نشوفوا بحال هادي فيها ال rose، فيها ال marron وفيها البيج ومحفره بالقلوبه، يعني ملي كتحلى كيبانوا قليبات بحال هكا مسرحين في الوسط. الشكل ديالها زوين، la qualité صبن ورد، يعني ما كاينش هذا، ما كاينش تفليه. بغيتي تاخديها كيف كنقول لكم ديما تقداي الجملة مرحبا، بغيتي تاخديها لدارك مرحبا، بغيتي تقديها cadeau للعروسه ولا شي حد يعني معروضة لشي بلاصة وهذا لشي عرس ولا هذا، حتى هي مرحبا. بالنسبة لهاد السلعة ما غالياش، الثمن ديالها مناسب بالنسبة للناس اللي كتبغي توكل سيدي ربي. شوفوا معايا هاد اللون الاحمر زوين بزاف. كيف ما قلت لكم بالنسبة لهاد السلعة الثمن ديالها هو 250 درهم، يعني 5000 ريال، هذا هو الثمن ديالها. الشكل ديالها راكم كتشوفوا الاشكال كيفاش دايرة، الشكل ديالها زوين، الوان فنه، خصوصا هاد الحمراء هي عاطيه العين، اللون ديالها غزال. الثمن ديال السلعة 250 درهم. الناس اللي كتقضى بالجملة، مانطات سخان محفرين، ليك ولا لدارك. جبت لكم هذا الموديل اللي هو الاول، هانتوما هذه اخر مانطه في هاد الموديلات، هما راه 6 شكالات. هذا هو فيها الخزي والحمر والبيض، هادو هما الموديلات اللي كاينين، 6 ديال الموديلات حاولت نصورهم لكم. من بعد غادي نوريكم واحد الموديل اخر اللي يزيد عليه شوية في الثمن وحتى هو غزال واللون ديالو فن. هانتوما راكم غادي تشوفوا كلشي، صورت لكم كل حاجة بوحدها باش توصلكم السلعة جديدة ديال 2024 ان شاء الله. وكاين مازال سلعه جديدة، اي حاجة غادي تخرج في السلعة راه غادي نحاول نصورها لكم ونحطها لكم، علاش لا. هانتوما شوفوا معايا السلعة اللي غنوريكم الاخرى اللي شوية زايدة في الثمن، فنه، فيها الوان زوينين، شوفوا الشكالات غزالين. شحال؟ 7 ديال المانطات، 7 ديال المانطات، 7 ديال الشكالات، الزرق، ال rose، ال marron، ال rouge، ال gris، البيج، الوان فنه. واخا زايدين في الثمن ما زايدينش بزاف، غير واحد شوية، يعني الناس اللي بغات تقدا بالجملة وهذا. انا صورت لكم كل وحده بوحدها وغادي تشوفوها كيفاش دايرة، واللون ديالها. بالنسبة للعبار ديال هاد السلعة ديال هاد المانطات، بالنسبة للعبار ديال هاد السلعة حتى هي ديال هاد المانطات حتى هي بحالها بحال الاخرى، 22 على 42، يعني مانطات اللي هما كبار. والشكال هانتوما كيف ما كتشوفوا فنين، فيهم واحد الزواقه غزاله، يعني الباج وفيها ال rouge brique. ديالها بالموف. شوفوا معايا الشكل ديال المانطه شحال زوين غزال، فيها الوانات فنين، وهذا الشكل فيه ديال الخطوطه كيكون فن كيف ما كتشوفوها من الطويه، وهذا عاطي العين كيف ما قلت لكم. العبار 2.22 على 2.40. الناس اللي بغات تقضى مرحبا، شوفوا السلعة وتواصلوا مع الدري، غنحط لكم الرقم ديالو في صندوق الوصف، ولا اللي بغى يتواصل معايا عبر انستغرام ونعطيه النمرة. شوفوا هاد، انا احسن وحده عجبتني هي هاد ال marron، صراحة فنه شخصيا عجبتني هاد المانطه. شوفوا الشكل ديالها كيفاش داير، كلها marron دخل فيها البيج، شكالات زوينين جبت لكم. حاولت نصور لكم اخر ما كاين، واللي بغات تقضى تمشي توكل على سيدي ربي. كيف ما قلت لكم المحل فين كاين، المحل حنا في الدار البيضاء. الناس اللي كيتقدى راه درب سلطان معروف بالسلعه، معروف باي حاجة. ان شاء الله مازال نخرج ونوريكم اشكالات وسلعه جديدة. شوفوا معايا الاحمر، حتى هو الاحمر تهضر على راسو، ما نهضرش عليه ما نشكرو ما حتى حاجة، حيت صراحة الاحمر والكحل راه شي حاجة اللي روعه بالنسبة للناس اللي كتبغي اللون الاحمر. نكمل لكم على العنوان. العنوان كيف ما قلت لكم فين كاين، كاين في درب سلطان، سولو على lycée الخوارزمي، راه مقابل معاها، وفي نفس الوقت حداه قصريه ساره. سولو على قصريه ساره، الدري كيبيع هذا وكيتعامل، كيبيع سلعه زوينة، كيتعامل مع الناس وظريف بزاف، يعني كيعطيك الخاطر. شوفوا معايا اللون الزرق حتى هو صراحة كان نبدا بهاد المنطات، ولكن ما كاين باس. بالنسبة للثمن ديال هاد السلعة ما نطولش عليكم، هو 260 درهم، ما كاينش فرق بزاف، يعني هادوك 250 وهادو 260 درهم، ثمن 260 درهم، بيناتهم 10 ديال الدراهم. ولكن شوفوا المنطقة كيفاش دايرة، بينا في رطبه رطبه، اللوانات ما نقولش عليهم، اللوانات فنين. ايوا اللي بغى يتقطع ومهتم يمشي وتوكل على سيدي ربي، علاش لا، كلشي ديال الله. شوفوا معايا هاد اللون ال gris حتى هو كيفاش داير، الوانات الصراحة كلهم زوينين، ما كاينش شي لون ماشي هو هذاك. ال gris وال noir غير هما هادو ما فيهمش قوة الالوان، simple. الناس اللي كتبغي الالوان اللي هي simple صراحة زوينين، ما فيهمش كثرة الالوان، جوج ديال الالوان صافي، يا احمر وكحل يا gris وكحل، marron وكحل. المهم هادو باش زوينين، والحاجة اللي كتكون simple كتكون حتى هي عندها واحد الحلاوة ديالتها في النظرة وفي التفريشه وفي اي حاجة. وبالنسبة la qualité سبونورد. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، واللي يشوف القناة ديالي يدير like ويشارك. خليتكم في امان الله.